وقاثي كذا غادي تولينا وندينا زول فلاون نصوفي سوين غاري سلاسة مزيغ تزوارا هي نفذوغ سويا نيجي شوطان غار وغليف نلقذيش الامور ان برا غادي يسفرون اولو غار ثمديت بوساكي غادي غار وين ايش ودنا كادنيا هذا يعني ديوسان ذو نتغمسا ذي نان كان الجزائر تين خدمان سودم الدبلوماسيه غاسلك يسا فوين كشودان ذو شضيوين ايدي بوين المضارع غادي يتاوين المضارع غافوين كشودان الثالوث الكونسول قلان المروك غافوين ايدينا ميا نشتيدينا داين اور نلا قرا كادنا ونان ذا كان لا تغا داين ديوسان تقولوا اكي غاف ثريريث بوين دينا ونغلاف الامور امبرا المروك دي مسليان ذي ثكبانيت النيسالن المروك دينا ذا كان السولند وين يكشودن غير تمع ثيس سناث نغ تمع ان المروك يساد ذو الغويجي كان الجزائر تين جمس لين اثمورثن المروك ستثليث اجلان ثجرز ادما ورتسعالا ثوشطوين النظام غفوين سوا السوثار نوساليا اللقديش نوس حبس القنصلا نتمورث المروك تغالين غير اثمورثينس أفوين شودان يجماض نطقث نففذ كورونا ذا تماينس ذي الجزائر السجيا يجماض ويذي ديفران يكان أما كان إدن الظفار يكان دايت إدينا وغليف الأمور نار نلقديش نتذوسا نتزمر تذوس قاعدة نتوجي عظيم إصدار جردان أزال 105 إمضان إيمينو ثاني قال كان 24 ساعتين إيجازرين يقطفون ففاذ كورونا وموثن 9 يمذانا ثلاثة تلويث سودم أمينو ثغار ثمان حلو بوزال 180 جمذنا وهالكان ثورة سومثا سقسمي ديفدا وطنقي وزن 10589 نيموضان وموثن وزن 741 سقسمي ديفدا لهلك جيم ذوين إجحلان سومثا سقسمي ديفدا وطنقي لان وزن 7254 نيموضان ضان قم كان ذو اشتقي عن دينا البروفيسور نور الدين زردوني غيدينا ذاك قلان سلوي قلت مسلاين السيسم ان تسقموت ثوسنان تيجي طفران ثمغانين ففادن تتسمغا الاهلكاث ايجا تنتظن دي الجزائريين هذا كان ثمغان ففادن كورونا ذيان مازال أورثك فلا ومازال تسعى المضرة مازال أورث عدار الجزائر ثاغوني تاقيا وكاذينا ذا كان إلى غافية اليوان إيجي طفله لك جا أذي عيران يوكو سوى شرطيس وذقيمان هذا مفعذا وذيلين ذي ثالثا وخمان وكانوا ردسيلارا له لك جوينا ذا كان مازال تيلين إي مضان السومثا إميا أورت قدرنا راي مذننا مخي قولم ثالث أن وخمان ذو سيزيك ذوين النظام n'est pas derrière nous, le plus dur est encore parmi nous, parce que nous n'avons pas amorcé la descente de cette fameuse cloche. Nous sommes en plateau. Dire qu'il y a 90 jours, 90 malades, tests positifs, le lendemain 100 ou 110 et le surlendemain 90, n'est pas absolument un outil statistique pour nous dire qu'il y a une signification dans la réduction de la circulation de la transmission virale. Le confinement n'est pas efficace tel que nous le voyons en tant que citoyens, puisque les mesures barrières ne sont pas respectées. Ce qu'il faudrait comme stratégie, c'est identifier les sujets contacts des cas positifs et à ce moment-là agir vers ces sujets, les dépister, les surveiller et les traiter le cas échéant et surtout les confiner. Ça ne sert pas à grand-chose de ne pas confiner les sujets contacts qui peuvent être excréteurs de virus. Le rôle de cette cellule est de mettre en exergue, de dynamiser, de prioriser et de donner toute l'attention voulue à la surveillance épidémiologique, à l'identification des sujets contacts et agir au niveau des sujets contacts en procédant de ce que j'ai dit précédemment, c'est-à-dire identifier, traiter, isoler, confiner. تكبنيت النوس وضو فرس النوس دو قلان ذي ثمسرسيين الفر صقرا لذوي ذيك خدمنا هي اللي بد مع طوالين ذي ثلاثة طوالين غير لقديش السن القرار يتراجون ذي لي غير ذا قال مشى مازال اوريفان راه ملمي على حساب طوالين نتونغين نوصي ترونسبور السومة ثاير الولايات يا يزدويان ما قلا سرحنا السنة تكس ثلاثة
ذي أن وخمان داين ريوالن شويت شيط كان يوث كان يميا خدمان لقديشات النوسيز دي ذو ساق باين يجي شودان ثي ولا فين يجي شودان غار وصي ذو فعاد جار يمذنني وكان أرت مثل ساقنا را بقرسني وكان أرديتي ليرا وانطاد ودا السحفي فران استمرسي وثنتخمام تذويان أن يظني وكان أرديت تنتظر على لك ما يغال أصواب غير الزات محمد العروسي. شركة استغلال وتسيير المحطات البرية للجزائر صقرال باتخاذ جملة من الإجراءات الوقائية داخل المحطات البرية التي تسيرها الشركة المقدر عددها ب 84 محطة. ومن بين الإجراءات الوقائية هي ضرورة حمل الكمامات بالنسبة للمسافرين داخل المحطة البرية، قياس درجة حرارة المسافرين قبل الولوج إلى المحطات البرية، ومن بين إجراءات تفريق الأشخاص التي يفوق عددهم أكثر من شخصين، نزع الكراسي داخل المحطات البرية حتى تكون هناك مساحات شاغرة أكبر داخل المحطات البرية. سيرافق أعوان الأمن والوقاية التابعين لشركة صقرال المسافرين داخل المحطات البرية، وذلك بإرشادهم وتوعيتهم من خلال توعيتهم بحمل الكمامات، بضرورة التباعد الاجتماعي خصوصا عند الشبابيك، يجب احترام المسافات التي يجب أن لا تقل عن 1 متر عند اقتناء تذاكر. السيث مع نظام سوحريش اللمان ذينك شودان غار والصيا قمذنا سوما ثالث غاذي لشضوضا دايف ذا لقديش صوري غالن تغليس ذي ثمي غالن تغليس نقص انطلاق ذي لقديش قفذان ذغا سيجي جرسي سوحل النوسا مار النتمور دايف ذا لقديش كان وصي قمذنا هو كان ورتصبو نرا غار لشضوض وكان وريد تنتظر لهلك جور تنتظر نرا يرسن وينندي لقد قدران ثالثة جيان وكمان مدام مثل لا يلاقى أوري تيلا ونشتاقيا وتسحبي فلان غف تزمر تنسن تزمر نيمذنا نسومة أيمن عبد الرحيم. تحسيسية جهوية انطلاقا من مدينة جيجل الساحلية. هذه الحملة التحسيسية الجهوية تضم جميع الولايات الساحلية الواقعة في إقليم القيادة الجهوية الخامسة للدرك الوطني بقسنطينة. الحمد لله لمسنا استجابة إيجابية من طرف المواطنين، وذلك بعدم توجههم إلى مختلف الشواطئ سواء نهارا أو ليلا، وهذا ما يدل على وعيهم الصحي. المواطنين لعدم الدخول إلى الشواطئ لمنع انتشار هذا الفيروس، فيروس كورونا المستجد، وتطبيقا للقرار الولائي الصادر عن سيد والي ولاية جيجل المتضمن تأجيل موسم الاصطياف لسنة 2020، وكذلك منع المواطنين من دخول الشواطئ لغاية الاستجمام والسباحة. هذا تبقى إجراءات وقائية لحماية المواطنين من صحتهم. حافظوا على صحتنا باسكو رانا تأذينا بكل، راهي العائلات بكل تأذات، كل ما نحافظوش على الشيء اللي رانا في المرحلة اللي وصلنا لها دركا راح نعاودوا نوليو لها. تقراني سلام جاول هنا ارتفاث.